أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية. سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. مستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.